ፎረም ኢንቨስትመንት አብ ኢትዮጵያን ቢዝነስ ድሉት እያ ብዝብል መሪ ሐሳብ ተኻይዱ ሚኒስትር ገንዘብ አይት አሕመድ ሽዴ አብዝ እዋን ከም ዝበልዎ ድማ ኢትዮጵያ ካብ አፍሪካ ግንባር ቀደም ተመራጺት ማጽሒት ኢንቨስትመንት ኮይና ያይሎም መንግስቲ ትካላዊ አወዳድኡ ብምክትታልን በቴክኖሎጂ ብምዝማንን ንአልማዕቲ ዝሐሸ አሰራርሓ ከም ዘርግሐውን ገሊጾም እቲ ሃገር በቀል ምምሕያሽ ኢኮኖሚ ንዓውዱ ውልቀት ትኹረት ብምሃቡ ወሓዚ ደጋዊ ቀጥታዊ ኢንቨስትመንት ክውስኽ ከም ዝገበረውን ገሊጾም Ethiopia has embarked recently on comprehensive macroeconomic reform and we are very much thankful to cooperation with Italy. دتي ريفورم نمعوات بخلتياون كل مداياون متحبار نتجبرلو حجز نمسجن بفلاي أو قروا عمتات بقوا عمرارة راح تخلتين حجرات جبت وصيت نكمزجف حجزنا يوم أمونجو إثيوبيان تاليرن أفتفلالي عودتات متحبار لمعات بعينة بصريتن التناخر يزلهم بالمعات كتما هنسات كتمان خلوت عودتات زلوا حجزن تساتفون أزيو نعبئ يزلهم. Our energy sector support is among few areas that has grown significantly. بمخنيات مرقع ماكرو إيكونومي نهار واقع كم زغنسن عطاوي شرف وصع كم زعبين ون تزاربهم. عب إثيوبيا سرعة محدرات تاكسي بديجيتال تكنولوجي كم استحجزن زمناوي كم زخنن بمجلات سلط منجستاوي قلقالوت إنه هذا كم زخنون عبرهم. بزون إثيوبيا زباون عالم لخاون متأسسارة بمعباي مرحيت مأخل إيكونومي إذا زبا خوينا يايلهم. عب إثيوبيا هنسأت مجد عير بالمعات أبايتن خالوت عودتاتن مشوات ممارستات investment كم زلوا بمحبار إثيوبيا investment برا خفوت يكبلون حابيرهم. We have been diversifying the source of growth. We have been opening the private sector. مسرتاو عبيتنا نابزح يوم زركبو أو عودو الكممارتي إنفستمنتات كيف تغيرنا إنا عقمو هوتي قلقالو تكالاتون النعوي يوم نزدما إثيوبيان متحبار زواو إيكونومي لمعات ما أخل سلام دحنة كتقصل يحجز يوم أمونغو إثيوبيان تاليان زلو متحبار خلتي أم متحبار طرح زي خونس زواو متحبار متنخار زواو سلام دحنة متنخار زعلم يوم cooperation and regional security and also peace and stability as well. مكتل ميستر قدات وصعن علم لخمت حوارن طاليان ماريا ترابودي بوغنن كلتي أوركب طاليانن إثيوبيان عبد انكر دبلوماسيا وحونس تدرخ إيلان سرعة إيكونومي إثيوبيان إنفستمنت وصعي كفت مقبارو نطاليانن علمعت علم لخن مچو دلدل كمز فتارون قاليسان إثيوبيا عبد تكايدو تحداث حيلي لوجستيكس مقد عيرن مسل سرحة تنسات مسارة المعاتن عم مسارة الميمات دك حجزا حيلا كم تغطلون قاليسان. Ethiopia stands out as one of the driving forces. إثيوبيا تحنتي كندي موتر لمعات أفريقيا. طاليان إثيوبيا سرعة فرات تفترة محزايا عداغان نول كسب هافتي كفت مقبارو مهدار ات إيكونومي إن عبي ممصو مرأي أيو نزد ما قداميتي منستر طاليان جورجيا ميلوني طاليان كلف محزا إثيوبيا همزخونت ماتي إدك علاوي أو زخون اللوان أرقاقي ثانيا مس طاليان بمتحوار محزنة تكنولوجي ممرات زلاغن عقم زلوغو بروجكت تاتن مفراينيو نزد ما أبزو تفلالي عودتات تكالاوزتن مخكرن قهدك خاون اللوو Facilitating operational meetings between our companies.